شنو هاي الحية؟ طب خلص اتركوها، أنا بعيد أنا بعيد. ماشي. والله واقع في ورطة الحردون. والله مش حردون ابراهيم. حرباي. حرباي هاي. سلام. هذه حرباي حرباي. مسكينة معلقة، شو جايبها على السلك؟ وين ماشي؟ طلع من وين جاية؟ اطلع على الونش يا زلمة نزلها. منيح؟ على الفاضي. هاي الحرباية واقعة بمشكلة كبيرة مسكينة، بدها تنط بلاش تموت. والله قلبي الصغير لا يتحمل وانا شايف هيك مسكينة مدلية على على السلك. لف ذنبها كمان عشان لف ذنبها شايف؟ ولا عشان تمسك شاطرة. عشان ما توقعش. حكيت حكيت بننزلها. شانسنا انه في هنا كرين جاي يحمل بلاط، ففرصة على الونش. كيكة بننزل. ارجع ارجع. ارجع. بالصدفة هذا الترك بقى جاي يحمل، خلينا يرفع لنا الونش شوي. سكرش الشارع انت. بس وقف منيح. بدك تحط لي؟ لا لا. قديش صار لها معرلقة فوق الحرباية؟ لا 3 ساعات. الشبكة الخضراء وين؟ استنى بس جيب الشبكة. استنى بس جيب الشبكة. بعتوكا. ارفع. وعلى السلك. وعلى سلك الكهرباء. انا بنط على وجهها هي. اسمع بدي الحبل هو. نزل. نزل نزل بسرعة بسرعة. عود. الو. وين انا خلاص. خفيش طلع محلاها. نلبرد على النص. الو الو الو، شيل على النص بترد. ليش خايفة؟ بتهجم. حرباي حرباي حرباي. يلا جيبها نصورها جوا. سلم ايديك.